تحبون زلاطة اللهانة مو هالبيت. لا ليش تذبينه؟ لا لا لا، عندنا شبنت ها؟ تلاقى ما يكبر شو. طايحين بيتقرب احنا. والله بدي ساعات اروح اجمد لنا شوي. مساء الخير، شلونكم بنات؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بالف خير. رجعنا وياكم ب vlog جديد ويوميات من يومياتنا الجميلة. ان شاء الله تستمتعون مشاهدة هذا الفيديو. طبعا مثل ما تشوفون احنا بالشتاء الطرشي الاحمر او الحامض الشلغم ما يطيح من عندنا، يعني هو اسعارها رخيصة هالخضروات ومو مكلفة، وهي تقريبا شلون الفترة وينتهي، يعني ما تقولون حتى بالصيف، لا هو حلاته بالشتاء الصدق يعني. فاليوم حبينا نسوي همين كمية ثانية. على فكرة هاي الأولى ذيك لا خلصت، هاي الكمية الثانية. وحبينا همين نسوي اليوم تمن قرنابيط وشبنت، هاي الأكلة المفضلة في الشتاء، دائما أصورها إذا تتذكرون دائما. فاليوم إن شاء الله همين غداني، اجيت آخذ باذنجان، يا باذنجان أنا آخذ شبنت حتى نسوي مطبق قرنابيط للغداء، وإن شاء الله تستمتعون ويانا. خليكم ويانا. هاي صديقة جديدة اجت لنا، جوجة تسميها كاتي، كلش أليفة صراحة، منين اجت ما حد يعرف. شوف كلها حركات، حراك وياها عدل. هلو عاد بناتنا مناقر كل شوية وعاطن، بعد تعيط بالثاني. شلون تباوعن عجب، بس لا يطفرن علي. شوفوا واحدة ما تطيق الثانية، أعتقد اثنينهن ذكر. أو جت الثالثة، مكان مكانهن. بس أنا جاي أحس، اعذروني بنات، سوي تخطي والله. قررنا نسوي غدي. بيني وبينكم أنا ما أحب أسلق القرنابيط، وطبعا هو هم حلو تسلقونه وتقلونه فد شي، حتى لونه ذهبي يصير تقرمش أكثر، بس أنا حمسه هو والشمنت فد مرة، والجزر همين أخلي وياه بصل وشوية بهارات اللي هي الكاري وشوية فلفل أسود وشوية بهارات دجاج إذا عندكم، يصير يخبل. هنا أنا شوفوا كمل غداني اللي هو التمن، همين أخذت من الكمية مالت الحشوة وطبخت بيه التمن، همين صارت نكهته والله كلش طيبة، يعني خوش غدي الحمد لله والشكر. ناكله طبعا ويا الروبة، ونسوي وياه طبعا مرات شعث، مرات تمر وراشي بس، وهيك شي الحمد لله والشكر. بخصوص الغسالة المواعين هواي سألتني، طبعا اللي مهتمة بالموضوع، أنا هذا الموضوع نزلته للي مهتمات بموضوع غسالة الصحون. شوفوا بنات، غسالة الصحون يعني أنا كانت أختي دوم تسولف عليها، أختي عندها غسالة الصحون هم من شركة LG، همين ماركتها LG. طبعا شركة LG حيل متطورة بنات، حيل متطورة الأجهزة مالتهم، وهسه حاليا سووها طبعا على الانترنت، يعني على الواي فاي، بها تطبيق على الواي فاي وتشوفينها انتي تشغليها وشنو تحتاج ما تحتاج، زاهي زيت ما اعرف زيت شو يسوي زيت زاهي، يعني حلو هواي حديثة. بمناسبة موضوع الغسالة والمسابقة، طبعا هو الاشتراك سهل حيل سهل، يراد من عندكم هاي الأشياء المطلوبة بس هي هاي حطوها، وإن شاء الله من يسوون المسابقة يتصلون عليكم، هي هاي المن رادوا الواتساب هم مالكم من على مود هذا الموضوع، وإن شاء الله من نصيبكم يا ربي. أما بخصوص اللي البنات اللي قالوا لي تحطين المواعين تشو كلهم ملاك، النايلون والخشب والتيفال وهاي السوالف، اي بنات، انا الشركة من دزولي الغسالة قالوا لي كل شي يصير، ما عليها شي. هم اكيد لازم ينبهوني، غير انا اسوي لهم اعلان، صح لو غلط؟ فما عليها اي شي، قالوا لي غسلي بيها انت ومغمضة، وما شاء الله يعني غسلها كلش حلو، فاجأني الصراحة وحيل خدمة. فاللي توها شافت الفيديو سمعت عن مسابقة غسالة الصحون من شركة LG، اكو رابط بأول تعليق مثبت بفيديو مالت المسابقة وشارحة بالتفصيل عن الغسالة وشلون نخليها وشلون نشغلها. يعني اللي مهتمة بالموضوع تروح هناك ذاك الفيديو وتشترك، كلش سهل. طبعا هنا مثل ما تشوفون كيفت، رحت للبستان العصر وشفت ابو علاوي قاعد يعمر القاع، لان يحضرها يزرعها بالصيف ان شاء الله. فخذاني الواهس وعمرت وخذاني قلبي، ما بيه، ما متعلمين عليه هيجي شغل الصراحة، أحسه شغل بس الزلم. ولو أشوفه يعني هواي فلاحات يحبن هيجي يسوون ويزرعن، وهاي شعور حلو الصدق، يعني واحد يزرع بإيده والله فد شي. فالمهم عليهم بالعافية يا ربي. فصار العصر، هاي أنا أطلع جمانة الضوج، يا أما قابلة التلفزيون يا أما مقابلة النقال، والله تضوجني مرات، يعني أحسها تفصل عن الكون كله. فأخذها فرفرها العصر شوية بالبستان. وهنا رحنا على قولة يم الميعات، واللي سألوا عندنا حلال أو لا، إيه عندنا حلال، هذا حلالنا الحمد لله، الله يبارك بيه يا ربي. هواي بنات يسألوني ليش ما تطلعينه يومية؟ يعني والله بنات ما أعرف ليش أطلع يومية، يعني هو بعد داخل البارقة مالت الحيوان وظال، يعني خو ما يومية أدق الباب أقول له تعال مرخصتك خلنا نصوره. والمشكلة مو أنا نطي أكل، يعني لذلك ما أصوره دوم، يعني هو عمي متكفل وزوجي متكفلين بهذا الموضوع، احنا علينا شغل البيت انا والحجي والبنات. طبعا شنو هسه صار مغرب ونرجع، طبعا ما يصير مغرب بعد كلها تشن بالبيت، تشن يعني تدخل للبيت بعد ما نظل بالقاع. هاي طبعا حكاياته هني. هسه طبعا وصلنا لنهاية الفيديو. قبل لا ننهي الفيديو عندي فد شي اراويكم اياه كلش حلو. البنوتة طبعا بصراوية من البصرة، تشتغل معجنات وكيك وحلويات، يعني هاي السوالف. وهنا طبعا صورت شغلها، دزت من شغلها فدوى الله، فما شاء الله. وقلت للي تحضر يعني مثلا تريد تحضر مناسباتهم أو شي، أو حابة يعني تشتري حلويات مضمونة من صدق وكليجي، يعني من صدق شغلها يخبل. يعني وهاي شوفت عينكم، أنا قلت أريد أصورهن قبالهم حتى إذا عجبهم يطلبون من عندها. وراح أخلي حساب الانستغرام مالتها بأول تعليق بنات، إذا حابين تطلبون من عندها. شغلها wow ما شاء الله. الكيك خوب الكيك كنا نفاش ما شاء الله كلش طيب. وبنات لهنا يوصل نهاية الفيديو مالتنا اليوم، تنتظرون في فيديو قادم إن شاء الله. مع ألف ألف سلامة، bye bye.